عندك سعلة مع بلغم؟ انتبه، ما لازم توقفها. بهالفيديو رح أعطيك 4 أدوية فعالة بتساعدك ترتاح من البلغم. اعملوا سيف للفيديو. 1. الأمبروكسول بيسيل البلغم وبيسهل إنه يطلع من الصدر مثل الميكوسولفان. 2. الجوايفينيسين بيزيد ترطيب الشعب الهوائية وبيسهل طرد البلغم مثل الألرجيكا. 3. الأن أسيتيل سيستين فوار بيكسر البلغم الكثيف وبيخليه أخف مثل الأيسيسيلون. 4. الآيفي ليف مكون طبيعي بريح الصدر وبيسهل إخراج البلغم مثل البروسبا. وما تسأل فلان ولا علتان، نصيحتك تاخدها حسن الإسلام.